نقول للسيدة سامية زيد لكم الموسيقى باش تشطحوا شوية. لا كان عندي الوقت نشطح، بصح لا غالب الوقت دامني. ولا ما يفوتيش اعطيوه بالعصا. وبالك اللي ما تكركرش رجلها هانا ندخلوا فيها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، تحية كبيرة ليكم من عند لطفي double canon. والفيديو تاع اليوم يا جماعة راني متماسك أعصابي، راح نحكيو على سي سلال وتبهديلة جديدة، شبعنا تبهدايل يا سي سلال. الله يفتح عليك يا ربي، ما تلوموش، هذا c'est un malade mental يا رب، هذا مختل عقليا، ما تلوموش يا ناس. وش بيه السيد هذا؟ وش بيه المستوى ولا خردة؟ وش بيك يا اخي؟ الله يهديك، في meeting politique جاي تقول لهم يا مدام دليله ولا مدام سامية هيا شطحيهم. يا ولدي تحسب في روحك دي جي انت ولا في قيرات؟ راك وزير اول، ماشيك جاي تشطح الناس، راك في un débat، ياك في meeting politique، راك جاي تطرح افكار وتطرح يعني des idées وحلول، وجاي تساند ناس، وجاي تقول هيا شطحيهم. وكون جيت راني نشطح، مش بيك انت حاط روحك الشاب عبدو ولا الشابة سهام ولا الشابة، ما هاكش، راك وزير الدولة، راك الوزير الاول، راك انت هو المسؤول على البلاد. المريض راهو يستنى فيك تقول له، والمسكين المعوق راهو يستنى هاكش ما كان قانون جديد، ومسكين الحراقه اللي مراة وولدها راهو مرمي بالك في الحبس تاع تونس، مسكين غرق، راهو محتاج توقف وتهدر كلمة عليهم. الجيش هذوك مساكن المعطوبين والمتقاعدين راهم محتاجين كلمة منك، وانت قاعد تقول لهم هيا سامية شطحيهم. الله يهديك يا اخي، الله يهديكم يا حكومة يا خردة، راكم بخصتوا بينا، الله يهديكم. راك في مسؤولية، في مقام يا جماعة، راح تتحاسب أمام ربي على كل صغيرة وكبيرة. راك مش جاي للمدام سامية ولا السيدة سامية تقولها شطحيهم، مش هم المهام تاعك تشطح ناس. راك راح تنطقونا يا جماعة، خدمتك مش تشطح الناس، راك مش الشاب ما نعرف شكون. معليش أنا مشني ضد الشطيح، اش تحوزها، وبصح المقام يتطلب مقال عقدو. مقام تاعك راك وزير اول يا سي محمد، راك وزير اول، الشعب راهو مضرور، او مش قاعد تهف فيه بالشطيح. عيب عيب يا سيدي الوزير المحترم، عيب والله يا غير العبد عاد قلبه عاد يتقاس. هذا المستوى الجزائريين، هذا هو يمثل الجزائريين. ما كانش يعني عندنا ازمة رجال، ما كانش راجل يهدر كلمة في الميزان ويهدر علاه علاه. وبعديك واش يقول لك الاسرة الجزائرية، ها المراة لازم تكركر راجلها وتكركر راجلها، عن بالك تكر البعير وتكر الغبات، كركرت تقلل البغل ولا الحمار والجحش. رب عائلة تقول له تكركر، راهو كلام يا جماعة ما يليقش بيك، ما يليق يتكركر الكبش باه تديه يذبحوا الدابة تتكركر، الانعام ما تكركرش، رب عائلة ما تتقالش. واش راه مخك؟ واش كاين في مخك؟ واذا ما ناضش واش دير له؟ اضربيه بالعصا. واش يا جماعة انت تشوف الاسرة الجزائرية شغل عايشه في اسطبل، كركر واضربيه، غير الالفاظ الحيوانات. اعطيوهم الجي واعطيوهم وشطحوهم، هيا نغرتوا 200. والله يا جماعة يشوفوا فيكم حيوانات. كركري واضرب واحد المصطلح، هذه هي الاسرة الجزائرية بالنسبة ليك، هذه هي. علاه ما تشوفش الاسرة الجزائرية تهدر مستوى؟ قال واش يا سيدي، هيا يا المراة خذي زوجك ولا خذي يعني رب العائلة خذيه بيمينك، ولدك صغير تاع 18 هذاك ولا 19 خذيه وحمسيهم وروحي ادي الواجب تاعك. لا تكركر، اش المستوى تاعك تاع رجال كهوف تسمى كافي سبحان الله العلي العظيم، كافي وكركريه واضربيه. شو وحنا مع الجزائر حتى نموتوا وما نموتوش حتى نبنيوها، باش ما تموتش يا ربي يا ربي والله يا ربي سبحان الله. هالمستوى تاع ما نموتوش حتى نبنيه. 20 سنة في الحكم ما كفتكمش باش تبنيو حتى درجه، ودرك حتقول لي جا الوقت باش نبنيو. يا جماعة عيب عليكم، عيب عليكم، اهضروا بأدب مع الأسرة، اهضروا يا جماعة. تسمى راكم قال لهم ماني حاب نشطح بصح ما عنديش وقت، راني حاب وقت شطيح. عمر بن الخطاب قالوا له يا عمر شبيك ديما مشنف، علاه ما تضحكش يا عمر؟ قال لهم كيفاه نضحك والمسلمين جياع، يعطيني قلبي نضحك والشعب تاعي جيعان، يعطيني قلبي نضحك والشعب مساكن الحراقه غرقوا، راهم مطيشين في تونس ولا رموته، وين الجثث مساكن les familles متسنى منك تهدر. الجيش يا جماعة اللي عفس على مينا وتقصوا رجليه، اللي عنده كليه، اللي راهو مرمي يا جماعة، محتاج واحد يسمعوا. افراد الجيش المتقاعدين يا جماعة اللي هزوا ودافعوا على الشعب، راهم محتاج ناس تسمع فيك وش حتهدر عليهم، وانت تحكي لي على مدام سامية واني جاي نشطح. فرحان، راك فرحان. كون جيت تعرف قيمة المنصب اللي راك فيه والله ما تضحك، والله ما تخممش في الشطيح خلاص. سامحوني يعني حاب نشطح بس ما سامحنا احنا، فهمت؟ سامحنا احنا سامحنا لي راك وزير تاعنا. هذا الانسان يمثلك يا شخص، هذا يا جزائري مثلك، ما دام تشوفوا قاعد يدور في الولايات ويشجع في الانتخابات، لانه عن باله هذه الانتخابات راح تساهم في وجوده وتساهم في الدوام تاعو. كون جا عن باله بالانتخابات خطر عليه سلال انه يتغير ويروح، والله ما كان يشجع فيها، راهو يشجع parce que عن باله راك تضرب في ال marteau وتلصق فيه في الكرسي، راهو راح يزيد يدوم. مالا اللي راح اللي راضي بهذا الرداءة واللي يحلم انه هذا تغيير، روح درك تشوف الرداءة وروح مع مدام سميرة ولا مدام سامية وروح كمل اشطحاه بالجي والكاشير، والجزائر قاعدة تضيع في وقتها والشعب مسكين قاعد يتكركر، واولاده مسكين حتى اللي هزت السلاح ضد الارهاب راي مرمية وراي محتاجة. روح يا سلال، روح اشطح، روح عيط لمدام سامية، روحوا قلبوها يا جماعة. الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم. نقول للسيدة سامية زيد لكم الموسيقى باش تشطحوا شوية. ما كان عندي الوقت نشطح بصح لا غالب الوقت دامني، واللي ما يفوتيش اعطيوه بالعصا. وبالك اللي ما تكركرش رجلها هانا ندخلوا فيها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، تحية كبيرة ليكم من عند لطفي Double Kanon. والفيديو تاع اليوم يا جماعة راني متماسك أعصابي، راح نحكيو على سي سلال وتبهديلة جديدة، شبعنا تبهدايل يا سي سلال. الله يفتح عليك يا ربي، ما تلوموش، هذا c'est un malade mental يا رب، هذا مختل عقليا ما تلوموش يا ناس. وش بيه السيد هذا؟ وش بيه المستوى ولا خردة؟ وش بيك يا اخي؟ الله يهديك، في meeting politique جاي تقول لهم يا مدام دليله ولا مدام سامية هيا شطحيهم. يا ولدي تحسب في روحك ديجي انت ولا في قيرات؟ راك وزير اول، ماشيك جاي تشطح الناس، راك في un débat، ياك في meeting politique، راك جاي تطرح افكار وتطرح يعني des idées وحلول، وجاي تساند ناس، وجاي انت قال هيا شطحيهم، وكون جيت راني نشطح. مش بيك انت حاط روحك الشاب عبدو ولا الشابة سهام ولا الشابة، ما هاكش، راك وزير الدولة، راك الوزير الاول، راك انت هو المسؤول على البلاد. المريض راهو يستنى فيك تقول له، والمسكين المعوق راهو يستنى هاكش ما كان قانون جديد، ومسكين الحراقه اللي مراة وولدها راهو مرمي بالك في الحبس تاع تونس مسكين غرق، راهو محتاج توقف وتهدر كلمة عليهم. الجيش هذوك مساكن المعطوبين والمتقاعدين راهم محتاجين كلمة منك، وانت قاعد تقول لهم هيا سامية شطحيهم. الله يهديك يا أخي، الله يهديكم يا حكومة يا خردة، راكم بخصتوا بينا. الله يهديكم، راك في مسؤولية في مقام يا جماعة، راح تتحاسب أمام ربي على كل صغيرة وكبيرة. راك مش جاي للمدام سامية ولا السيدة سامية تقولها شطحيهم، مش هم المهام تاعك تشطح ناس. راك راح تنطقونا يا جماعة، خدمتك مش تشطح الناس، راك مش الشاب ما نعرف شكون. معليش أنا مشني ضد الشطيح، اشطحوا وزها، وبصح المقام يتطلب مقال على قدو. مقام تاعك راك وزير اول يا سي محمد، راك وزير اول، الشعب راهو مضرور او مش قاعد تهف فيه بالشطيح. عيب عيب يا سيدي الوزير المحترم، عيب والله يا غير العبد عاد قلبه عاد يتقاس. هذا المستوى الجزائريين، هذا هو يمثل الجزائريين. ما كانش يعني عندنا ازمة رجال، ما كانش راجل يهدر كلمة في الميزان ويهدر علاه. وبعديك واش يقول لك الاسرة الجزائرية، ها المراة لازم تكركر راجلها وتكركر راجلها، عن بالك تكر البعير وتكر الغبات، كركر تتقلل البغل ولا الحمار والجحش. رب عائلة تقول له تكركر، راهو كلام يا جماعة ما يليقش بيك، ما يليق. يتكركر الكبش باه تديه يذبحوا، الدابة تتكركر، الانعام ما تكركرش، رب عائلة ما تتقالش. واش راه مخك؟ واش كان في مخك؟ واذا ما ناضش واش دير له؟ اضرب به بالعصا. واش يا جماعة انت تشوف الاسرة الجزائرية شغل عايشه في اسطبل، كركر واضرب به، غير الالفاظ الحيوانات. اعطيوهم الجي واعطيوهم وشطحوهم، هيا نغرتوا 200. والله يا جماعة يشوفوا فيكم حيوانات. كركري واضرب واحد المصطلح، هذه هي الاسرة الجزائرية بالنسبة ليك. هذه هي. علاه ما تشوفش الاسرة الجزائرية تهدر مستوى؟ قال واش يا سيدي، هيا يا المراة خذي زوجك ولا خذي يعني رب العائلة خذيه بيمينك، ولدك صغير تاع 18 هذاك ولا 19 خذيه وحمسيهم وروحي ادي الواجب تاعك. لا تكركر، شو المستوى تاعك تاع رجال كهوف تسمى. كافي سبحان الله العلي العظيم، كافي وكركريه وضربيه شو وحنا مع الجزائر حتى نموتوا وما نموتوش حتى نبنيوها. واش ما تموتش يا ربي يا ربي، والله يا ربي سبحان الله. المستوى تاع ما نموتوش حتى نبنيه. 20 سنة في الحكم ما كفتكمش باش تبنيو حتى درجه، ودرك حتقول لي جا الوقت باش نبنيو. يا جماعة عيب عليكم عيب عليكم، اهضروا بادب مع الاسرة، اهضروا يا جماعة. تسمى راكم قال لهم ماني حاب نشطح بصح ما عنديش وقت، راني حاب وقت شطيح. عمر بن الخطاب قالوا له يا عمر شبيك ديما مشنف، وعلاه ما تضحكش يا عمر؟ قال لهم كيفاه نضحك والمسلمين جياع، يعطيني قلبي نضحك والشعب تاعي جيعان، يعطيني قلبي نضحك والشعب مساكن الحراقه غرقوا، راهم مطيشين في تونس ولا رموته، وين الجثث مساكن les familles متسنى منك تهدر. الجيش يا جماعة اللي عفس على مينا وتقصوا رجليه، اللي عنده كليه، اللي راهو مرمي يا جماعة، محتاج واحد يسمعوا. افراد الجيش المتقاعدين يا جماعة اللي هزوا ودافعوا على الشعب، راهم محتاج ناس تسمع فيك وش حتهدر عليهم، وانت تحكي لي على مدام سامية واني جاي نشطح. فرحان راك فرحان وجيت تعرف قيمة المنصب اللي راك فيه. والله ما تضحك، والله ما تخممش في الشطيح خلاص. سامحوني يعني حاب نشطح بس ما سامحنا احنا، فهمت؟ سامحنا احنا سامحنا لي راك وزير تاعنا. هذا الانسان يمثلك يا شخص، هذا يا جزائري مثلك، ما دام تشوفوا قاعد يدور في الولايات ويشجع في الانتخابات، لانه عن باله هذه الانتخابات راح تساهم في وجوده وتساهم في الدوام تاعو. كون جا عن باله بالانتخابات خطر عليه سلال انه يتغير ويروح، والله ما كان يشجع فيها. راهو يشجع parce que عن باله راك تضرب في ال marteau وتلصق فيه في الكرسي، راهو راح يزيد يدوم. مالا اللي راح اللي راضي بهذا الرداءة واللي يحلم انه هذا تغيير، روح درك تشوف الرداءة وروح مع مدام سميرة ولا مدام سامية وروح كمل اشطحاه بالجي والكاشير. والجزائر قاعدة تضيع في وقتها، والشعب مسكين قاعد يتكركر، واولاده مسكين حتى اللي هزت السلاح ضد الارهاب راي مرمية وراي محتاجة. روح يا سلال، روح اشطح، روح عيط لمدام سامية، روحوا قلبوها يا جماعة. الله يهديكم الله يهديكم الله يهديكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم.